السلام عليكم صحاباتي خياتي، ان شاء الله كامل تكونوا بخير. الوصفة تاع نهار اليوم راح تكون بزاف بزاف هايلة. صابلي العمرة، كامل فينا نحبوا les sablés بصح بطريقة سهلة خفيفة وما تديش منك الوقت. طلبية تاع 50 حبه، ارواحي نعطيك المقادير بالضبط. نتمنى ان شاء الله يعجبك الفيديو، خلي لي j'aime وتعليق شباب ونقولوا بسم الله. عندي 500 غرام تاع مارغرين تكون طرية، surtout اللي يخدموا الطلبيات. عندكم كاس تاع سكر glacé، كاس ماشي معمر تاع la maïzena، قرصة تاع الملح، زوج مغارف تاع كاكاو يكون نوعية مليحة، نص كاس تاع الزيت، زوج صفار بيض وحبه كاملة، خلطهم مليح بال batteur. ما تنساوش القرصه تاع الملح. درت حوالي زوج مغارف حتى لثلاثة تاع كاوكاو محمص ومرحي في الرطب، خبطتهم بال batteur مليح مليح. ومن بعد درت لهم الفارينه ودرت لهم زوج خميره الحلويات. تقولوا لي علاش زوج؟ ديري زوج، قالك سال المجرب وما تسالش الطبيب. درت الفارينه طميتها كيما راكم تشوفوا البنات، تولي ما تلصقش في اليد وتجي بزاف هايلة كي تطلعيها بال batteur. حليتها، درت قطعت هكا الطابع هذا صغير هو بصح لابن مليح ماشي صغير صغير، قطعته دوائر، درتهم يطيبوا من تحت. la pâte اللي فيها الكاكاو ما تخلوهاش طيب بزاف. الحشو واش راح ندير؟ معجون وكاوكاو مرحي بودره، وديروا لهم زوج مغارف تاع حلوة الترك، راح تمد goût بزاف بنين كي يطيبوا. انا هنا زدت كثرت لها، درت 3 مغارف تاع كاوكاو. وزيدوا شوفوا كيفاش طابت. ديروا لها هذه la farce اللي درناها وخلوهم بجيه. كلاصيتهم كامل العلبة تاع 500 غرام تاع دادا شوكولا، انا درت chocolat noir، تكلاصي لك 50 حبه سوا سوا، يعني رطل تاع شيكولا يكلاصي لك 50 حبه بهذا الشكل. فينيتهم، نحيت لهم كامل هذوك الزوائد اللي يجوا من تحت. ومن بعد اختي العزيزة ديريهم في les caissettes، شبحيهم بالديكور اللي حبيتو. انا درت هذا الورد ومنا انتوما تحبوا ديروا تاع العمرة، وانتوما تحبوا واش ديروا. يتحسب 6000 حتى ل 7000 على حساب الحشو، كل واحد ومنطقته. نتمنى ان شاء الله تكون عجبتك الوصفة تاع اليوم. ما تنساش تدعمي اختك العزيزة بدعم، راح تشوفي واحد الوصفات سهلين اقتصاديين وبسيطين خاصين بالطبخ والاعراس، حلويات، روتينات، كل حاجة راح تعجبك باذن الرحمن. ما عليك غير تخلي لي تعليق شباب، نتلاقاو في فيديوهات واحد اخرين. وكالعادة والعوايد نقول لكم باللي حلويات ام سيرين يومياتها روتيناتها toujours بنان. هذا ما كان. درت في العلبة هذه طلبية تاع 50 حبه، حطيتها لكم بكامل التفاصيل، تجي توب في الفم. ما بقى لي غير نقول لكم نتلاقاو في فيديوهات واحد اخرين. سلام.